غنقول لكم، يمكن انا je suis un peu trop sensible ولا un peu trop connectée مع la nature. دابا كنهضر معكم ومقابله البحر، الله يرحم، مقابله la baleine لا ترحل، باغا نشوف c'est la nature بقوتها، بجمالها، ب le danger اللي فيها، c'est beau. نرجع معكم للموضوع اللي هضرات فيه هند على la compétition كتكون بينك وبين راسك، حيت مع غتكومبيتي انت خاصك تكوني مقتنعة باغا تكوني une meilleure version de toi-même. نحيد عليا الخوف، نحيد عليا l'auto-sabotage، حيت الاغلبية ديال فيكم مهرسين راسكم براسكم. كاين للاسف كابرين مهرسينهم والديهم، كمهرسهم المجتمع. هادشي كيتخدم باش تخرجي من هاد le cercle vicieux. كيخص المجهود، كيخص اولا نعوضوا الافكار السلبية بافكار ايجابية، واخا تكونوا متيقاهمش غير قوليهم كل نهار. كنعوضوهم بالخدمة مع un professionnel، un psychologue، un coach متمكن او متمكنة باش تعاونكم. ونعاود نقول لكم ال coach وال psychologue راه ماشي هما كلشي، راه هما الطرف من le changement. ثاني خاصكم ضروري تعودوا راسكم على la discipline في اي حاجة درتوها. ملي كتعطي الكلمة لراسك، انا هاد السيمانة ها هما les objectifs ديالي، خاصك ديري 90% فيهم، واخا تنطبق السما مع الارض، وخاصك تخدمي الانانية في هادشي، حيت المجتمع اللي داير بك ملي غادي يشوفوك بديتي كتبدلي غادي يلقاو لك البلانات، لا جي نديرو هادي ومالك عليها، جلسي خليتها السيمانة الجاية. سبحان الله عاد كيبداو يبانو les plans و les programmes وبنادم واقف عليك ومحتاجك. option الانانية، حيت دابا راسك هو الاول، d'accord. Donc la discipline مهمة بزاف، l'activité physique مهمة بزاف على le mental، ماشي على ال forme، على الدماغ. t'oxygéner les neurones ديالك، تحركي عظامك، تديسو les articulations ديالك، تحركي ton bassin، ton buste، tes épaules، tes jambes. راه كتلقاي وحده حياتها كاملة وكتافه دايرينها مشنقه، مالك حنينتي، واخا respire. انا هادشي كنت كنشوفو في les cours de danse، la danse كتعاون بواحد الدرجة كبيرة. واش عباد الله ما كتدخلوا للطواليت مزيان، الاغلبية constipés، الماكلة مرونة، باقيين عندكم افكار غلطه على l'équilibre alimentaire، ما كتنعسوش مزيان حيت ما كايناش الحركة، ما كايناش الرياضة، ما كايناش الله يهديكم على ريوسكم قسما بالله. وحاجه اخرى، شتي انا je préfère تفيقي مع 5 الصباح وتقاتلي toute la journée، توصل 8 كلشي ناعس. اش غادي نقول لك زعما، حيت ما جيتيش تخدمي الانانية وكتفكري في les autres، même tes enfants ديري لهم نفس النظام ديالك انت. C'est pas facile، وحتى حاجة مزيانه لك ما غتكون facile. قلة النظام ساهل، غادا غا هكا، النظام صعيب، ولكن النتيجة ديالو زوينة. كيخص الصبر، la persévérance، وتخلي l'objectif بين عينيك. وانا اللي كنقولها لكم راه constamment مقاتله مع راسي. على vous pensez que بحال واحد بنت قالت لي non mais انت عزيز عليك ال sport، كذوب. عزيز عليا الراحة اللي كيعطيني ال sport، عزيز عليا l'effet اللي كيعطيني ال sport. اما quand je suis dedans mais à chaque fois كنقول mais merde c'est dur، ولكن النتيجة ديالو est magnifique على le mental، على le corps. كنخرج les toxines، كنشرب الماء اكثر. C'est à vous de voir واش مدخله لراسك انك تستاهلي تكوني une meilleure version de toi-même، ولا compétition بينك وبين راسك. البارح درت مجهودات، السيمانة الجاية غندير اكثر، هاد السيمانة غندير هادي وهادي هادي، يلاه السيمانة الجاية نزيد هادي، والسيمانه الاخرى نزيد هادي ونحيد هادي راه ما مزياناش ليا. علاش؟ حيت عزيز عليا راسي، حيت راسي هو الاول. Ah oui، ملي كتكوني كلشي كيتباع. Ce n'est pas facile بالنسبة للناس اللي عندهم الوليدات والعائلة، حيت généralement الراجل ما كيتبعكش في هادشي، و généralement الولاد ما كيتبعوش في هادشي، mais انتي خاصك تتبعي هادشي. تبعوك هو داك، ما تبعوكش ما شغلكش، يكملوا هو ال système ديالهم وانتي فصلي ال système ديالك. علاش؟ حيت انتي هي الاولوية ديال راسك. بغاو الخير لراسهم ويتبعوا ال système ديالك، بسم الله. ما بغاوش، بغاو يبقاو حتى 11 الليل، خليه حتى 11 الليل. لا وهو كيبغي اللي يونسو، ايوا يا غيدخل معاك في un système de vie sain وتكونوا غاديين في la même longueur d'onde، وهذا هو le couple. ولا انت كتشرقي هو كيغرب، انت ما غتضيعيش حياتك ولا santé mentale و physique ديالك باش تبقاي سهرانة حتى 12 الليل باش ديري الخاطر لشي حد.